في قلب الحرب التجارية بين الصين وأمريكا، وفي زمن تتقاذفه التعريفات الجمركية والقرارات السياسية، خرجت الحقيقة إلى العلن وبالوثائق والصور. حقيقة تهز عرش العلامات التجارية الفاخرة وتفضح عالم الرفاهية المصطنعة. صنع في الصين، نعم، ولكن ليس كما تظن. فمنتجات لوي فيتون وبيركين وشانيل التي تباع بعشرات الآلاف من الدولارات تخرج من نفس المصانع الصينية التي تعرض الآن بيعها لك مباشرة بعشر السعر فقط. فما الذي يحدث خلف الكواليس؟ ولماذا قرر المصنعون الصينيون كشف الأسرار؟ وكيف ترتبط هذه الفضيحة بالحرب التجارية بين أمريكا والصين وارتفاع الرسوم الجمركية إلى 145%؟ هذا الفيديو سيكشف لك خفايا لا تعرض في نشرات الأخبار، فابقوا معنا. كل شيء بدأ بمقاطع فيديو انتشرت كالنار في الهشيم على تيك توك وتويتر وإنستغرام وغيرها من وسائل التواصل. ظهر فيها موردون صينيون وهم يصنعون حقائب فاخرة لعلامات مثل بيركن، ويقول أحدهم: هذه الحقيبة تباع في المتاجر ب$34,000، لكن من المصنع ب$1,400 فقط مع شحن مجاني وتغطية جمركية. تخيل، نفس المواد، نفس الجودة، وأحيانا نفس المصانع، لكن الفرق الوحيد العلامة التجارية. لم تكن مجرد ادعاءات عشوائية، بل عرض تفصيلي لكيفية التصنيع، شرح للمواد وللعمالة المهرة، وحتى توزيع التكاليف. لم يكتفي الموردون بالعرض، بل دعوا المتسوقين الأمريكيين للشراء المباشر من مصنع العالم كما وصفوه، في إشارة إلى الصين. مدينتا غوانغو وفوشان أصبحتا أيقونة لتلك الفضيحة، حيث تصنع آلاف الحقائب بمواد لا تتعدى قيمتها $50، ثم تباع بمبالغ خرافية في نيويورك وباريس. ووفقاً لموقع ماني كنترول، يستخدم الموردون مواداً عالية الجودة وعمالاً مهرة، ويعرضون المنتجات بدون شعارات العلامات التجارية لتفادي الملاحقات القانونية، ما أثار جدلاً بشأن هوامش الربح الضخمة التي تجنيها تلك العلامات. لكن لماذا الآن؟ ولماذا قررت الصين فجأة أن تكشف المستور؟ الإجابة: الحرب التجارية. فمع رفع أمريكا للتعريفات الجمركية على السلع الصينية إلى 145% ورد الصين برفعها إلى 125%، اختارت بكين سلاحاً جديداً: ضرب الثقة في السوق الأمريكي. ترامب كان قد طالب الشركات بالعودة للتصنيع داخل أمريكا، لكن الصين ردت بسلاح أخطر: فضح الحقائق. المنشورات التي تسخر من العمال الأمريكيين اجتاحت السوشيال ميديا الصينية، وتحول الحديث من الأسعار إلى الهيمنة. علامات تجارية مثل لولو ليمون اتهمت بصنع منتجات ب$6 في الصين ثم بيعها ب$100 في أمريكا. فهل هذه خدعة عالمية؟ أم كشف مؤلم لحقيقة اقتصادية ظلت مخفية عنا لسنوات طويلة؟ رغم تصاعد الضجة، سارعت السلطات الصينية إلى حجب الوسوم المرتبطة بالرسوم الجمركية على منصة ويبو في محاولة للسيطرة على السرد الإعلامي، لكن الضرر قد وقع. فما كشفه الصينيون أربك السوق، وفضح كيف تتحكم العلامات التجارية في الأسعار، وكيف أن الصين تمتلك ورقة ضغط ثقيلة في حرب التعريفات. وفي مواجهة الضغوط، أكد الرئيس الصيني شي جين بينغ تمسك بلاده بسيادتها الاقتصادية ورفضه لما وصفه بالتنمر الأحادي، معلناً أن بكين ستواصل الإصلاحات الداخلية وتوسيع شراكاتها الاقتصادية على مستوى العالم. فهل نحن أمام تحول حقيقي في سوق المنتجات الفاخرة؟ هل سينهار احتكار العلامات التجارية بسبب تويتر وتيك توك؟ وهل فعلاً الصين بدأت في استخدام النووي الاقتصادي الناعم لإرباك أمريكا؟ شاركنا رأيك في التعليقات، وأخبرنا: هل تشتري حقيبة فاخرة من مصنعها الأصلي بعشر السعر، أم أن البراند ما زال له سعره الخاص؟ لا تنسى الإعجاب والاشتراك في قناة المجلة بزنس، لأن القادمة أخطر.
عندما فرضت إدارة الرئيس الأمريكي دونالد ترامب تعريفات جمركية على بضائع صينية بقيمة 300 مليار دولار، كانت الرسالة واضحة: لم يعد هناك مكان للعملاق الصيني في ملعب القواعد الأمريكية. وردت الصين بإجراءات مضادة شملت وقف استيراد المنتجات الزراعية الأمريكية، مما زاد من توتر الأسواق وأدخل الاقتصاد العالمي في دوامة من القلق والترقب. لكن خلف هذه القرارات يختبئ صراع أعمق من مجرد تجارة، صراع النفوذ والسيطرة على التكنولوجيا وسلاسل الإمداد العالمية. الرسوم لم تكن سوى القشرة السطحية لمرحلة جديدة من الحرب الباردة الاقتصادية. تأثيرات مباشرة على الأسواق العالمية. الذهب حلق فوق 3100 دولار للأونصة للمرة الأولى في تاريخه كملاذ أخير في وجه العواصف. مؤشرات الأسهم العالمية نزلت إلى مستويات حادة، فتراجع داو جونز بأكثر من 800 نقطة، وانهار مؤشر نيكاي ب2.3%. اليوان الصيني كسر حاجز 7.1 مقابل الدولار في أدنى مستوى له منذ الأزمة المالية العالمية عام 2008. النفط انخفض إلى ما دون 59 دولارا للبرميل، ما يعكس ذعر الأسواق من تراجع الطلب العالمي. الصناعات الخليجية خصوصاً في الإمارات والبحرين والسعودية باتت على المحك. صادرات الألمنيوم والبتروكيماويات التي كانت تتجه للولايات المتحدة تواجه خطر ارتفاع تكاليف الدخول، مما يضعف قدرتها على التنافس عالمياً. أي تباطؤ اقتصادي عالمي يؤدي حتماً إلى انخفاض الطلب على النفط، وهذه علاقة رياضية لا تحتمل التأويل. ومع دخول مزيد من الدول في دائرة الركود، تتجه أسعار النفط إلى مرحلة حرجة تهدد ميزانيات دول تعتمد على عوائده بنسبة تفوق 70%. شهدت أسواق المال الخليجية تراجعاً جماعياً فور تصعيد النزاع التجاري، وكانت السوق السعودية أبرز المتأثرين. العامل النفسي لعب دوراً كبيراً، لكن المخاوف حقيقية، خاصة في ظل تزايد الاعتماد على الاستثمارات الأجنبية ضمن رؤية 2030. البنوك الخليجية خاصة الكويتية منها بدأت تشعر بارتدادات الأزمة. قيمة الأسهم البنكية في بورصة الكويت جاء نتيجة مخاوف من تقلصات تدفقات رؤوس الأموال الأجنبية وتباطؤ الطلب على التمويل في ظل أجواء عدم اليقين. رغم كل التحديات، إلا أن بعض الدول مثل مصر تسعى لتحويل الأزمة إلى فرصة. الرسوم الأمريكية على الصين قد تفتح باباً واسعاً أمام الصادرات المصرية، خاصة النسيجية منها، لدخول السوق الأمريكية بحوافز تنافسية في ظل ضعف قيمة الجنيه وقرب خطوط الشحن. الشركات العالمية باتت تتجنب تصنيع كل شيء في الصين. البعض بدأ يبحث عن بدائل في فيتنام وبنغلاديش وحتى في مصر، وهو ما قد يعيد رسم الجغرافيا الصناعية العالمية. ارتفع الذهب ليس فقط بسبب الطلب عليه كملاذ آمن، بل لأنه أصبح معياراً لقياس خوف العالم من مستقبل الاقتصاد. هذا يعيدنا إلى عصر ما قبل الدولار كعملة مهيمنة، وقد يفتح الباب أمام عملات بديلة في المستقبل القريب. خفض الصين لعملتها لم يكن عبثياً، بل رد ذكي على الرسوم الأمريكية لتخفيف أثرها وزيادة جاذبية صادراتها. لكن هذا السلاح قد يرتد عليها إذا فقد المستثمرون الثقة بالعملة الصينية. يرى الخبراء أن هذه الحرب التجارية قد تنهي حقبة العولمة كما نعرفها، ومنظمات مثل منظمة التجارة العالمية تبدو أنها عاجزة عن التدخل، مما يدفع لاعبين جدد مثل مجموعة بريكس إلى الواجهة كبديل للنظام التجاري الغربي. على صناع القرار العرب إدراك أن المرحلة القادمة لا مكان فيها للحياد السلبي. على الشركات الخليجية التحرك بسرعة لإعادة تموضعها، سواء عبر تنويع الأسواق أو تحسين سلاسل التوريد. على الأسواق المالية أن تتهيأ لمزيد من التقلبات وأن تفعل أدوات الحماية والتحوط بشكل عاجل. وعلى المستثمر العربي أن يراقب الفرص وسط الضجيج، فكل أزمة تخلق فرصاً، لكن فقط لمن يعرف أين ينظر. ختاماً، لسنا أمام حرب تعريفات، بل أمام انفجار في النظام الاقتصادي العالمي، وكل دولة سواء كانت لاعباً رئيسياً أو طرفاً مرتبطاً ستدفع ثمناً أو تظفر بمكاسب حسب سرعتها في الفهم والتحرك. الشرق الأوسط يقف الآن على مفترق طرق، والرهان الحقيقي
ليس في النجاة فقط، بل على القدرة على إعادة التموضع داخل نظام عالمي يعاد تشكيله بالنار والتجارة. في مشهد لا يقل إثارة عن إعلان حرب عالمية جديدة، انهارت الأسواق العالمية كأحجار الدومينو، المستثمرون تملكهم الذعر كما لو أن صفارات الانفجار قد انطلقت. الولايات المتحدة فجرت أولى القنابل برفع الرسوم الجمركية على المنتجات الصينية إلى مستويات غير مسبوقة، معلنة تصعيداً غير قابل للرجعة. لكن الرد الصيني لم يكن تقليدياً، بل كان تهديداً مدوياً باستخدام النووي الاقتصادي، سلاح صامت لكنه فتاك، يخشى أثره أكثر من الصواريخ العابرة للقارات. فما هو السلاح السري الذي أرعب واشنطن، ولماذا ترتعد منه أقوى دولة في العالم؟ كيف تحولت الحرب التجارية من مجرد خلافات على الرسوم إلى معركة كسر عظام حقيقية بين دولتين تتصارعان على قيادة الاقتصاد العالمي؟ في تصعيد مفاجئ فتح الباب على مصراعيها أمام أزمة اقتصادية عالمية، أعلن الرئيس الأمريكي دونالد ترامب عن تجميد مؤقت للحرب التجارية لمدة 90 يوماً، لكن المفاجأة أن القرار استثنى الصين، خصمه الاقتصادي الأكبر. وعلى الفور رفعت واشنطن تعريفاتها الجمركية على الواردات الصينية من 104 إلى 125%، ثم إلى 145%، في أعلى قفزة جمركية في تاريخ العلاقات الاقتصادية بين البلدين. لكن بكين لم تصمت، بل ردت بضربة مقابلة، فرضت تعريفات جمركية على السلع الأمريكية بنسبة 84%، ثم رفعتها إلى 125%، وبهذا دخل أكبر اقتصادين في العالم في دوامة التصعيد المتبادل. لا يبدو أن لها نهاية قريبة، وبينما تراهن أمريكا على إنهاك الصين اقتصادياً، تؤكد بكين أن لديها القدرة على الصمود والمناورة، بل والاستمرار في هذا الصراع لأمد أطول. المتحدث الصيني لم يتردد في تحميل واشنطن المسؤولية، وطالبها بتصحيح ممارساتها الخاطئة فوراً، محذراً من أن هذه الإجراءات الأحادية ستنقلب على صانعيها وستذكر في كتب الاقتصاد كدليل على الفشل الاستراتيجي. وفي تصريح لافت قالت اللجنة الصينية المعنية بالتجارة: إذا لم تعد السوق الصينية قادرة على استقبال الواردات الأمريكية بسبب الرسوم المجنونة، فإننا ببساطة سنتجاهل أي ضربات جديدة تفرض على منتجاتنا. أما التأثير على الداخل الأمريكي فبدأ بالفعل، الأسعار ترتفع والمستهلكون يدفعون الثمن، الشركات الصغيرة والمتوسطة تغرق في التكاليف، وحتى الشركات العملاقة مثل أبل تبحث عن ملاذات بديلة في الهند وشرق آسيا، خوفاً من موجات ارتدادية تؤدي إلى زلزال اقتصادي جديد. الصين لا تراوغ بل تستعد. الرئيس شي جين بينغ يقود بلاده في هذه المواجهة بنفس طويل واستعداد شامل، فاقتصاد بلاده مهيأ للتعامل مع العقوبات، ويمتلك أدوات قوية للرد، أبرزها سلاح العناصر الأرضية النادرة، والذي يتحول إلى النووي الاقتصادي إذا قررت بكين قطع إمداده عن أمريكا. مصطلح النووي الاقتصادي يشير إلى سلاحين رئيسيين تمتلكها الصين، يمكن استخدامهما لتوجيه ضربة موجعة للاقتصاد الأمريكي، مثل بيع سندات الخزانة الأمريكية وحظر تصدير المعادن النادرة. الصين تعد من أكبر حاملي سندات الخزانة الأمريكية، حيث تمتلك أكثر من 760 مليار دولار منها. ولكن ما هي السندات؟ ببساطة، سندات الخزانة هي أدوات دين تصدرها الحكومة الأمريكية لتمويل إنفاقها، بمعنى أن الدول ومنها الصين تقرض الحكومة الأمريكية أموالاً وتحصل على فائدة عليها. هذه السندات تعتبر من أكثر الأدوات المالية أماناً في العالم، لكن إذا قررت الصين بيع كميات ضخمة منها فجأة، فإن نتائج انخفاض حاد في قيمة الدولار بسبب فقدان الثقة في الديون الأمريكية، ارتفاع كبير في أسعار الفائدة داخل أمريكا، مما يزيد من تكلفة القروض على الشركات والمواطنين، اهتزاز مكانة أمريكا كمركز مالي عالمي، وهو ما يعد تهديداً مباشراً لهيمنة الدولار. الصين تسيطر على أكثر من 80% من إنتاج العناصر الأرضية، وهي مجموعة من المعادن الأساسية في تصنيع الإلكترونيات، الهواتف، السيارات الكهربائية، والأسلحة المتطورة والطائرات.
في حال قررت الصين منع تصدير هذه المعادن لأمريكا، فإن صناعات أمريكية كاملة قد تدخل في شلل تام. فما هي هذه العناصر الأرضية النادرة؟ ولماذا تعد سلاحاً استراتيجياً؟ العناصر الأرضية النادرة هي مجموعة من 17 عنصراً كيميائياً تستخدم في الصناعات عالية التقنية. قد تبدو أسماؤها غير مألوفة لدى الكثيرين، مثل النيوديميوم، اللانثانوم، الديسبروسيوم، الإربيوم وغيرها، لكن دون هذه العناصر يتوقف قلب التكنولوجيا الحديث عن النبض. تستخدم لصناعة الهواتف الذكية والكمبيوتر والبطاريات القابلة لإعادة الشحن. أساسية في تصنيع المغناطيسات القوية الموجودة داخل محركات الكهربائية. تدخل في إنتاج الأسلحة المتطورة مثل الصواريخ الذكية والطائرات المقاتلة. تستخدم أيضاً في المجال الطبي داخل أجهزة التصوير بالرنين المغناطيسي MRI. لماذا تعد الصين متفوقة؟ لأنها تسيطر على حوالي 87% من عمليات المعالجة والتنقية لهذه العناصر على مستوى العالم. كما تنتج الصين وحدها أكثر من 60% من المعروض عالمياً من المواد الخام لهذه المعادن. ماذا لو قررت الصين وقف تصدير هذه العناصر؟ النتائج ستكون كارثية على الصناعات الأمريكية. مصانع السيارات الكهربائية مثل تسلا ستتوقف. صناعة الدفاع الأمريكية ستصاب بالشلل. حتى التقنيات الخضراء مثل توربينات الرياح ستتأثر لهذا. توصف هذه العناصر بأنها الورقة الذهبية في يد الصين، والتي يمكن استخدامها كورقة ضغط جبارة ضد واشنطن في أي لحظة. رغم أن خيار النووي الاقتصادي يعد السلاح الأشد فتكاً في ترسانة الصين، يرى خبراء كفيليب إيفانوف أنه لا يزال خياراً بعيداً، لأنه قد يسبب ضرراً للصين نفسها لا يقل عن أمريكا، مما يجعله ورقة بكين الأخيرة إذا وصلت الأمور إلى نقطة لا عودة. في المقابل تتحرك الصين بخطى واثقة لتقليص اعتمادها على الدولار الأمريكي، حيث يعتمد البنك المركزي على إعادة تشكيل احتياطيات البلاد بعيداً عن الهيمنة الأمريكية، وفقاً لتقرير شبكة CNBC. ويؤكد الاقتصادي جيفري ساكس أن بكين بدأت بالفعل بالتخلص التدريجي من الأصول المقاومة بالدولار في إطار استراتيجية طويلة الأمد تهدف إلى كسر قبضة واشنطن المالية. ولدى الصين أوراق ضغط أخرى لا تقل تأثيراً، من وقف التعاون في مكافحة مخدر الفنتانيل الذي يفتك بالمجتمع الأمريكي، إلى استهداف شركات عملاقة مثل أبل وتسلا، مروراً بالمنتجات الزراعية الأمريكية التي تعد شريان الحياة للمزارعين. يقول الخبير ويندونغ شانغ من جامعة كورنيل: الصين مستعدة للمواجهة حتى النهاية، فقد خففت اعتمادها على السلع الأمريكية منذ حرب 2018، واليوم يقف الشعب الصيني خلف قيادته بدعم غير مسبوق للتحول نحو الإنتاج والاستهلاك المحلي. بينما تترنح الأسواق العالمية على حافة اضطراب اقتصادي شامل، يعيد دونالد ترامب رجل الرسوم الجمركية إشعال فتيل المواجهة الاقتصادية ذات الأبعاد الجيوسياسية العميقة، متحدياً المبادئ الراسخة لعلم الاقتصاد ومستخفاً بتحذيرات الخبراء. يراهن على سياسة حمائية شديدة التطرف، حيث يرى في التعريفات الجمركية درعاً واقياً للاقتصاد الأمريكي وسلاحاً لفرض الهيمنة التجارية. لكن هل يستطيع الاقتصاد الأمريكي تحمل هذه المواجهة، أم أن هذه الخطوات ستدفعه إلى دوامة من التضخم المفرط والانكماش الحاد، ما قد يؤدي إلى زلزلة أسس التفوق الأمريكي في النظام الاقتصادي العالمي؟ مستخدماً قانون سلطات الطوارئ الاقتصادية الدولية لعام 1977 IEEPA، فرض الرئيس الأمريكي دونالد ترامب رسوماً جمركية بنسبة 25% على جميع السلع الواردة من كندا والمكسيك، بجانب رسوم جمركية بنسبة 10% على كل من منتجات الطاقة الكندية وعلى البضائع الصينية. بتلك الرسوم يهاجم الرئيس الأمريكي الشركاء التجاريين الرئيسيين الثلاثة الذين يمثلون مجتمعين أكثر من 40% من واردات تدخل الولايات المتحدة. ففي عام 2023 اشترت كندا والمكسيك سلعاً وخدمات أمريكية بقيمة 808 مليارات دولار، وفقاً لمكتب التحليل الاقتصادي التابع لوزارة التجارة الأمريكية.
في المقابل، أرسلت كندا والمكسيك سلعاً بقيمة 101 تريليون دولار إلى الولايات المتحدة، ومن المحتمل أن تضر هذه القرارات بقطاعات تصنيع السيارات والإلكترونيات في المكسيك، ومعالجة المعادن في كندا، وزراعة وصيد الأسماك، وإنتاج السيارات في الولايات المتحدة، حيث أن شركات صناعة السيارات الأمريكية وخاصة الثلاثة الكبار التقليديين لديها مصانع في جميع البلدان الثلاثة، كما يصنع موردو السيارات الأمريكية البضائع في المكسيك، ونحو 16% من قيمة السيارة المصنوعة في الولايات المتحدة مستمدة من العمل الذي يجري في المكسيك أو كندا. لكن الخطر الأكبر يكمن في الارتفاع الجنوني المتوقع في الأسعار بشكل عام، بما في ذلك متاجر البقالة ومحطات الوقود، وخاصة في الغرب الأوسط الأمريكي، حيث يتم تكرير النفط الكندي وتحويله إلى وقود. ويحذر المحللون من أن هذه الرسوم قد تؤدي إلى التضخم وتباطؤ النمو الاقتصادي، مما يهدد بتراجع الاقتصاد الأمريكي إلى مرحلة الركود. برر ترامب قراره أنه فرض الرسوم الجمركية رداً على فشل كندا والمكسيك في السيطرة على الهجرة غير النظامية وتهريب المخدرات إلى الأراضي الأمريكية. نجت صناعة النفط الكندية من أسوأ رسوم ترامب الجمركية، مع فرض ضريبة بنسبة 10% إذا سعى البيت الأبيض إلى الحد من التأثير التضخمي على سائقي السيارات الأمريكيين، حيث تعتمد الولايات المتحدة إلى حد كبير على واردات النفط الخام لتغذية مصافيها، إذ يأتي نحو 40% من النفط الخام المكرر في البلاد من الخارج، وتمثل حصة كندا 60% والمكسيك 11%، وبالتالي الارتفاع الكبير في تكلفة واردات النفط سيشعر به المستهلكون في محطات الوقود. وبحسب البيت الأبيض، إن التعريفات الجمركية الجديدة ستظل سارية حتى يجري تخفيف أزمة الهجرة والمخدرات. تعهدت الدول الثلاث بالرد بفرض تعريفات جمركية مضادة، ما يمهد السبيل لحرب اقتصادية سيتردد صداها عبر الأسواق العالمية. فهناك شركات أمريكية كثيرة وكبيرة موجودة في الأراضي الصينية، وتستطيع الصين إن شاءت أن تضايق تلك الشركات وتفرض عليها شروطاً تمنعها من أن تكون مربحة. الأمر لا يتوقف على القارة الأمريكية الشمالية، فقد أعلن ترامب الجمعة أنه سيفرض حتماً رسوماً جمركية على الاتحاد الأوروبي في المستقبل القريب. هذه الحرب التجارية ليست مجرد صراع على الرسوم الجمركية أو المكاسب الاقتصادية قصيرة الأجل، إنها معركة على الهيمنة العالمية على الكرة الأرضية، حيث تحاول الولايات المتحدة الحفاظ على موقعها كقوة عظمى في مواجهة صعود الصين وتوسعها المتسارع. لكن الثمن سيكون باهظاً: تضخم مفرط، تباطؤ اقتصادي، وربما انهيار لبعض القطاعات الحيوية. قد يعتقد ترامب أنه يحمي الاقتصاد الأمريكي، ولكن الحقيقة أن سياساته قد تقوده إلى الهاوية. هل سيستمر ترامب في تلك السياسات أم أنه سيعود أدراجه؟ هذا ما ستكشفه الأيام القادمة.